Comme salam. Oui, tu as levé ta main. Ça y est, je peux commencer. Oui, Ustad. Oui, d'accord. Bismillahirrahmanirrahim. Bon, salam alaikum. Donc, اليوم إن شاء الله le cours 1. راح نكملوا مع le cours 1 et j'essaye de faire deux cours, deux diapos, c'est-à-dire deux fichiers, c'est-à-dire le cours 1 plus le cours numéro 2. Bon, à 14h10, on نحبس l'acceptation, hein. Je me dérange le cours. Bon. Alors, comme tu vois le cours. Oui, Ustad, نشوفها. Ah, d'accord. Alors, donc, je قلنا الحصة اللي فاتت قلنا بلي في الموديول هذا on va travailler sur ce qu'on appelle les applications web. Les applications web où là, on va essayer de programmer les applications web. Bon, les applications web, حنا واش قلنا بلي le web هذا عبارة على quoi؟ عبارة على un ensemble de documents interreliés. Les documents هذو يكونوا un peu partout في العالم، c'est-à-dire ماهوش في un local واحد. وبصح لازم يكون بيناتهم دي ليان. علاش يكون بيناتهم دي ليان؟ pour pouvoir les accéder، c'est-à-dire من mon endroit نقدر ناكسيدي le document ولا la ressource منها la ressource وين كاين هذا le document. واش قلنا حاجه واحده اخرى؟ قلنا بلي في les applications web كاين deux côtés essentiels، كاين le côté client كاين le côté serveur. قلنا le côté client c'est lui qui demande، c'est-à-dire هو اللي يدمندي la ressource. Le côté serveur هو اللي qui offre، c'est-à-dire هو اللي يمد les ressources. Alors, قلنا بلي le client c'est lui qui demande, le serveur c'est lui qui donne les ressources. قلنا les documents ou les ressources يكونوا كامل sauvegárdين عند le serveur. Le client يكون عنده juste un navigateur. Le navigateur هو اللي به يقدر كيما le Firefox كيما le Google Chrome كيما l'Opera etc. يكون عنده le navigateur باش يقدر يكسيدي les ressources هذو. Bon, قلنا بلي ذكرنا حاجه واحده اخرى، قلنا لي ressources موجودين انا كوم كليون كيفاش نعرفهم via une adresse. l'adresse هذيك واش اسمها؟ قلنا اسمها l'URL. l'URL هذه عباره على وين راهي موجوده لا ressource اللي راح ندومونديها. كاينه حاجه واحده اخرى ذكرنا لا نوسيون دو HTTP. le HTTP واش قلنا عليه؟ قلنا سي لو بروتوكول، هو الوسيله اللي نجيب بها لا ressource. l'adresse هي l'URL هي l'adresse اللي تاع لو دوكيمون. لو HTTP هو لو بروتوكول ولا هو الوسيله اللي نجيب بها ينقل لا ريكيست نتاعي ونجيب بها لا ressource هذه. دونك هذه كوم شفنا كوم دي جينيراليتي سور لي ابليكاسيون ويب. واش كاين في لو ويب اكزاكتومون، c'est-à-dire واش كاين كوم نوسيون سور لو ويب. Bon, هنا قلنا c'est côté client serveur. Bon, كاينه حاجه واحده اخرى نسميو ce qu'on appelle les architectures. Donc les applications web هذو كي نجي نخدم une application comme نتوما راكم des informaticiens. Donc تحبوا تخدموا une application كيما كنتو تخدموا في لي تي بي، يعطيكم un exercice وتروحوا تكتبوا له le programme تاعو. في les applications web c'est la même logique، c'est-à-dire عندي un problème حبيت نكتب له هنا ما نقولش بروغرام، نقول راح نكتب une application web. داكور، هنا لا ديفيرونس نقول راح نكتب une application web. هنا باش نكتب une application web لازم نعرف روحي l'application تاعي هذه وين راهي تمشي، ce qu'on appelle l'architecture. يعني واش معناها؟ نتوما كتجوا تبروغراميو في التي بيات نتاعكم، واش عندكم مثلا قريتو سي
على بالكم بلي راح تخدموا sur le langage avec le langage C. هنا كي نجي نخدم l'application web تاعي sur quelle architecture. واش معناها الاركتيكتور؟ معناها الابليكاسيون تاعي هذه اللي راح نخدمها واش عندي كوم موين، واش عندي كوم ريسورس. داكور، صديق واش عندي كوم ريسورس اللي راح نخدم عليهم. هنا يسميوها الاركتيكتور دون ابليكاسيون ويب. واش عندي في لا ريسورس. نعطيكم اكزامبل واحد باش تفهموني مليح. كي تخدموا التبيات نتاعكم واش عندكم؟ عندكم ميكرو، عندكم لونغاج سي، وعندكم لو ميكرو وراكم تخدموا. هنا راكم في رسالكم على بالكم باللي تخدموا سور ان ميكرو. واحد عنده ميكرو بورطابل، واحد عنده بيسي عادي، واحد عنده مثلا اون unité Unix etc. دونك كل واحد على باله لي مويان ولا على واه راه يخدم بتاعو. هنا في لابليكاسيون ويب لازمني نعرف لابليكاسيون تاعي ويب هذه كي نجي نخدمها على واش راني نخدم. دونك راح نشوفوا لي ديفيرونس اركتيكتور. دونك فو فوايي ايسي بون اكزيكوتيها لكم هنا باش تشوفوا مليح. دونك سكو نابيل l'architecture NT. Donc tiers ou en anglais نقول tiers n'est surtout pas à interpréter comme un sur 3. Donc parce que le tiers هذا نتوما donc le tiers حنا d'habitude نقولوا le tiers هو الثلث. هنا مانيش نقصد في الثلث، هنا يعني نقصد في النيفو en anglais tiers. D'accord, en anglais tiers. يعني l'application web تاعي راح تكون par des niveaux. C'est-à-dire كي نجي نخدم راح تكون par des niveaux. Alors, bon, donc on a fait l'acceptation, d'accord? Donc راهي الزوج وعشرة j'arrête les acceptations. Alors, ونكون نهضروا قلنا l'architecture نتاعنا راح تكون sous forme de niveau. Donc les niveaux هذو يسميهم en anglais les tiers. Alors l'architecture كاينه l'architecture client-serveur اللي هضرنا عليها باسكو قلنا اي ابليكاسيون ويب راح تلقاو كوتي كليون كوتي سيرفر. هذه يسموها architecture à deux niveaux, two tiers. هنا كي يكون الابليكاسيون تاعكم عندكم راح تبروغراميو غير كليون او سيرفر، هذه يسميوها une architecture à deux niveaux. Donc l'architecture client-serveur possède deux types d'ordinateurs sur un réseau, les clients et les serveurs. Elle possède donc deux niveaux et s'appelle two tiers en anglais. هنا يجي بروغرامي على بالي عندي كليون وعندي سيرفر، ما عنديش حاجه واحده اخرى. دونك تلاحظوا في الشيما هذه اللي عندكم le niveau 1 c'est le client, le niveau 2 c'est le serveur. Le serveur عنده une base de données وين يحط فيها لي دوكيمون باسكو واش قلت لكم باللي في لابلي دون اون ابليكاسيون ويب لو سيرفور هو اللي عنده لي دوكيمون وهو اللي سوفغاردي لي دوكيمون. Donc, le client, il envoie deux requêtes ou le serveur a la base de données ou a les documents ou les séminaires des ressources ou il rejoue la réponse. C'est two tiers. La deuxième architecture, c'est n tiers. Le n, n, je sais pas. Est-ce que, parce que le minimum, c'est 2. Un des clients serveur. Mais quelle application web, un de 2. Parce que une application web لازم يكون عندي دو نيفو. هذو لي نيفو برينسيبو ما كاينش تحت منهم. لازم يكون عندي ان كليون وعندي ان سيرفور. لي زاركتيكتور ان تيرز معناها من 2 وروح. c'est-à-dire 3 4 5 6 etc. Donc les architectures entières ou architectures distribuées scindent le serveur en plusieurs entités, par exemple un serveur d'application qui lui-même est le client d'un serveur de base de données. Et هنا الان هذيك واش نقصدوا بها شحال عندي من سيرفر. مثلا عندي 3 tiers c'est-à-dire 3 تي. دونك هنا واش معناها عندي ان كليون دو سيرفر. عندي في بلاصه الان 4 tiers معناها عندي ان كليون اي 3 سيرفر. هنا التنوع يكون في لي سيرفر كل واحد نعطيه مثلا واحد حاكم لي باز دو دوني، واحد حاكم مثلا لي زابليكاسيون، واحد حاكم لا ريشيرش، واحد حاكم اكسيتيرا. دونك هذه لي زاركتيكتور معناها دونك نعاود واش معناها اركتيكتور. هما كي نجي نبروغرامي لابليكاسيون ويب تاعي واش عندي لابليكاسيون تاعي واش عندي كوم موين.
عندي un serveur ou un client, عندنا 2 tiers, ولا عندي un client 3 serveurs, عندنا 4 tiers, etc. Donc هنا يسميوها هذه l'architecture. Donc c'est une notion de base في les applications web وين نعتمد عليها. سي لا باز نتاع قبل ما نبدا نبروغرامي لازم نعرف l'application web تاعي هذه شحال فيها كليون واحد زوج بليتو سيرفر واحد زوج ثلاثه اكسيتيرا. دونك هنايا يسميوهم لي زاركتيكتور ويب. داكور. دونك هذو كونسيرنون لاركتيكتور ويب قلت لكم، والان نقصد بها شحال عندي من سيرفر. داكور. كاين حاجه لا نوسيون. دونك في الكور هذا الاول راح نعطيكم لي نوسيون دو باز اللي راح نعتمدوا عليه من بعد. دونك اول نوسيون شفنا باللي لو ويب عباره على ان انسومبل دو ريسورس بيناتهم دي ليان. لي ليان نسميوهم لي زادريس ولا لي يو ار ال. كيفاش ناكسيدي بلادريس؟ شكون يجيبها لي لو بروتوكول اتش تي تي بي. النوسيون الثانيه اللي شفنا باللي لي زابليكاسيون ويب فيها كوتي كليون كوتي سيرفر. قلنا بلي لي كوتي كليون هو اللي دوموندي، لو سيرفر هو اللي يوفر. troisième notion شفنا لي زاركتيكتور. واش معناها اركتيكتور؟ معناها كيفاه متكونه لابليكاسيون ويب تاعي. اسكو فيها سيرفر واحد، فيها زوج، فيها ثلاثه، فيها اربعه، سا ديبون. دونك هاد l'اركتيكتور نسميوها لو ان تيير plutôt 2 tiers, تبدا من 2 client serveur, 2 tiers, 3 tiers, etc. Donc هذه c'est la troisième notion. La quatrième notion, c'est quoi? Les sites web statiques. Parce que parmi les applications web, كاين ce qu'on appelle تعرفوه أي واحد يعرف واش معناها site web. Donc تعرفوا كامل les sites web. Donc les sites web, ce sont des applications web. Donc كاين la notion de site web تسمعوا بها. Site web statique, site web dynamique. Site web statique, وش هو؟ C'est une application web. Donc c'est parmi les applications web. هما les sites. كيما مثلا نعطيكم السيت نتاع مثلا السيت تاع الجامعه تاع مسيله. دونك www.univmsila.dz. هذا سيت ان سيت ويب. وش فيه؟ قلنا توجور لي سيت ويب عباره ولا لي زابليكاسيون ويب عباره على دي دوكيمون انترليي بيناتهم دي ليان. الوغ لي سيت ويب واش عندي ان سيرفر ويب. باسكو قلت لكم لي بارتي ايسونسيال دون ابليكاسيون ويب هو الكليون سيرفر. سيتادير لازم نلقى كليون، لازم نلقى سيرفر. دونك كاين سكون ابل لو سيرفر ويب اللي هو اللي عنده لي دوكيمون مخزنهم عنده، وكاين لو كليون اللي هو عنده ان نافيغاتور اللي منه كيما نتوما مثلا تروحوا تكتبوا www.univmsila.dz. vous êtes un client. وين كتبتوا هذيك لادريس كتبتوها في النافيغاتور تاعكم، سواء يكون فايرفوكس، سواء يكون الاخر جوجل كروم، سواء يكون اوبيرا. دونك هنا تكتبوا لادريس تروح سو فورم دي دوموند ولا روكيت، ولا السيرفر نتاع السيت نتاع الجامعه تاع مسيله راح يرجع لكم la réponse. Alors, واش كتبناها؟ قلنا le navigateur web demande une page statique. Le serveur web recherche la page chez lui, عنده هو باسكو هو المسؤول على تخزين les pages. Le serveur web envoie la page au navigateur requérant, les demandant la page. هنا علاش قلنا كلمة statique؟ هنا تقولوا لي سيت ويب كاين انواع. دونك علاش كلمة ستاتيك؟ علاش كلمة السيت ويب ستاتيك؟ ستاتيك معناها لي دوكيمون اللي فيه لو كونتوني تاعهم ثابت. نعطيكم مثال لو دوكيمون توجور نرجع للمثال تاع الحصة اللي فاتت اللي هو لا ليست نتاع تروازيام اني ايزيل. لا ليست نتاعكم في اول العام مثلا فيها 18 طالب، ومن بعد كل ما يسجل واحد تزيد لا ليست. هنا لا ليست اني با ستاتيك، الي ديناميك. سيتادير انا كي نروح للسيت نتاع لونيفرسيتي دو مسيله في مثلا في نوفمبر ندوموندي لا ليست تاع تروازيام اني ايزيل راح يعطيني 18 طالب، ومن بعد في ديسمبر في اول ديسمبر ندير لا دوموند نتاع لا ليست دو تاع الطلبه تاع ايزيل تروازيام اني ايزيل راح يمد لي مثلا 25 طالب. هنا واش صرا لها لا ريسورس هذه؟ واش صرات لها ان شانجمون
باسكو علاش زادوا عدد الطلبه. دونك هذه سي اون باج ديناميك، معناه لو كونتوني تاعها متغير. الوغ لو سيت ويب نتاع لونيفرسيتي دو بتيلة سي ان سيت ويب ديناميك، ماهوش ستاتيك، ماهوش من اول العام لاخر العام تلقاو لو ميم كونتوني، لا لو كونتوني راهو يتغير. دونك هنا سي ان سيت ويب ستاتيك، هذا يسميوه ديناميك، باسكو ستاتيك لو كونتوني ما يتغيرش. داكور. دونك هنايا لي سيت ويب ستاتيك هما لي سيت لي لي دوكيمون ولا لي ريسورس اللي كاينين فيهم لو كونتوني تاعهم يبقى ستاتيك، ما يتغيرش على مثلا اطول مده زمنيه، ما يتغيرش لو كونتوني. دونك هذو سميهم لي سيت ويب ستاتيك. كاين لي سيت ويب ديناميك، واش قلنا باللي لو كونتوني تاع لو دوكيمون يتغير مع مرور الوقت، دائما لو كونتوني تلقاو حاجه جديده صدر متغيره. هنا فواي في لو شيما ماهوش كيما لو سيت ويب ستاتيك. واش حطينا نافيغاتور ويب اللي هو اللي راهو عند الكليون، وعندي توجور لو سيرفر ويب. هنا لو سيرفر ويب واش عنده حاجه جديده، عنده لو سيرفر دابليكاسيون. هنا في السيت ويب ستاتيك لو سيرفر ويب كاين حاجه سامبل، كان دي دوكيمون مخزنين برك. علاش؟ باسكو هنا لي دوكيمون راهم ستاتيك، من اللي يبدا اللي يكمل فتره زمنيه مطوله لو كونتوني تاع لي باج ويب نتاعو راهم نفس الكونتوني. بصح هنايا واش زدنا في لو دوزيام شيما، زدنا ان سيرفر دابليكاسيون. واش معناها هنا؟ لو سيرفر ويب فيه ان اوتر سيرفر. دونك هنا الاركتيكتور تغيرت، درنا تو تيرز، معناها ولاو عندي دو سيرفر، كاين لو سيرفر ويب الكبير وكاين ان سيرفر دابليكاسيون. هنا الدور تاع سيرفر دابليكاسيون سي كوا؟ سي كو سيرفر ويب راهو يخزن في لي دوكيمون، لاخر لو سيرفر دابليكاسيون كيس كيل في؟ il fait le changement du contenu تاع لي باج ويب. c'est-à-dire مثلا كيما في قلنا لو سيت نتاع مسيله، اي سي ان سيت ويب ديناميك وين لي ليست يتبدلوا، اسماء الاساتذه يتبدلوا، اسماء الاداريين يتبدلوا. دونك كاين ان شونجمون في لو كونتوني تاع لي باج. دونك هنا واش زدنا في الشيما؟ زدنا ان سيرفر دابليكاسيون اللي هو il permet de faire de changer le contenu تاع لي باج ويب. يعني انايا كوم كليون اليوم درت اكسي للسيت نتاع مسيله، لقيت دومونديت لا ليست نتاعكم، دونك غدوه لو كان نرجع مثلا ندير اون اوتر دوموند كيعطيني اون اوتر ليست. هنا واش صرا ان شونجمون في لا ليست في لو كونتوني تاع لا ريسورس، وظهرت لي ريسورس واحده اخرى. هادو يسميوهم لي سيت ويب ديناميك وين لو كونتوني تاع لي ريسورس يشونج افيك لو طون. دونك صدير بعد يوم، بعد يومين، بعد ساعه، بعد اكسيتيرا، دونك يتشونجي. Alors, le navigateur web demande une page dynamique, le serveur web recherche la page et la transmet au serveur d'application. Regardez ici la différence, oui. Le serveur d'application analyse la page à la recherche d'instructions, le serveur d'application insère les données dans la page, puis transmet la page au serveur web. Le serveur web envoie la page achevée au navigateur requérant. C'est-à-dire هنا واش زدنا؟ قلت لكم زدنا ان سيرفور دابليكاسيون وين كي ندير لا راكيت نتاعي. هنا في الشيما الاول لا راكيت نتاعي كي درتها واش صرا؟ سيرفور ديريكت جاتني، دونك درت 1 دوموند، 2 يلقى لا باج، 3 رجع لي لا ريبونس. بصح هنا في لي سيت ويب ديناميك لا، لي سيت ويب ديناميك لا دوموند وين تروح لو سيرفور ويب، سيرفور ويب كاينه اون اوتر دوموند دو سيرفور دابليكاسيون، واش يدير دابليكاسيون يشوف اسكو لا باج فيها ميزاجور ولا لا، باسكو الي ديناميك. دونك كي يلقى فيها ميزاجور يفي لا ميزاجور نتاعو ويعاود لا روكيت نيميرو، ويبعث ليتاب نيميرو 4، يبعث له لا باج جديده. لا باج جديده هي تروح الريبونس كو للنافيغاتور ويب. دونك هنايا في لي سيت ويب ديناميك يدخل دائما لو سيرفور دابليكاسيون. علاش؟ باسكو هو اللي يشيرشي اسكو لا باج تموديفيت ولا لا. اذا كانت كيما نتوما مثلا في لا ليست نتاعكم تاع لي ستوديون طوازيام اني ايزيل، جا طالب سيرفر دابليكاسيون واش يدير؟ يروح يفيريفي اسكو كاين طالب انسكريفا ولا لا. يلقى ان طالب انسكريفا واش يدير؟ ياجوتيه في لا ليست ويمدها لو كليون اللي دوموندا
la liste نتاع les étudiants. Donc هنايا ce qu'on appelle les sites web dynamiques. Donc les sites web dynamiques sont plus complexes que les sites web statiques. علاش la complexité parce que الاخرين une fois تخدموا l'application web تاعكم site web تاعكم خلاص يقعد كيما راه parce que c'est un site web statique. بصح dynamique لا. Dynamique دائما كاين un changement, c'est-à-dire il est un petit peu complexe على les sites web statiques. Bon, كاين les sites web dynamiques l'architecture تاعهم 3 tiers, c'est-à-dire فيهم 3 niveaux. D'accord. Donc كاين هما des sites web dynamiques, le principe قاعد كيما راه, c'est-à-dire عندهم les pages تاعهم dynamiques, بصح هنايا l'architecture 3 tiers. Donc شوفوا في الشيما واش كاين. كاين هنا toujours le client عنده un navigateur web, il fait une demande, la demande تروح le serveur web. عندي toujours un serveur d'application parce que le site c'est un site web dynamique. هنا واش زدنا في 3 tiers, زدنا حاجه واحده اخرى اللي هي la base de données. D'accord, زدنا une base de données. تعرفوا les bases de données parce que قريتهم في deuxième année les bases de données. Donc le serveur d'application عنده une base de données, ما عندوش la sauvegarde تاعو, سما راهو مسؤول على une base de données. زدنا حاجه واحده اخرى un autre composant في l'architecture نتاعنا. Donc هنا le serveur d'application واش يدير, قلنا le jeu d'enregistrement est envoyé à la pilote de la base de données. واش معناها pilote de base de données؟ شكون يقول لي c'est quoi un pilote de base de données؟ قريتو لي base de données في deuxième année. Un pilote de base de données c'est quoi؟ un pilote. Un pilote de base de données. Ça fout le SGBD. SGBD. SGBD, système Oui. système management تاع base de données. Voilà, système de gestion d'une base de données, le SGBD. Donc, est-ce que تقدروا تخدموا une base de données sans SGBD؟ مستحيل باسكو لازم تكون عمليه فرز بيانات باش اصلا لا باز دو دوني هي عباره على مجموعه من لي دوني ستركتوري, صح ولا لا؟ وي ستركتوري. مادام حاجه ستركتوري لازم واحد اللي يجيريها. داكور. دونك لازم واحد اللي يجيريها. دونك يجيريها يسميوه لو اس جي بي دي, اوسي يسميوه لو بيلوت. كيما واش قريتو العام اللي فات؟ قريتو ماي اس كيو ال. حين نقراو ماي اس كيو بصح مع الحاله تاع الكورونا بريمير سيمستر صار فيها ديفو. تقدر تقول لي باز دو ما كانش ضعف في التعليم في العام اللي فات بزاف. وي جو سي كو العام اللي فات مشكل. صرا مشكل في البريمير سيمستر قبل كورونا وفي سيمستر دوزيام في الكورونا. وي العام اللي فات ليسونسيال. دونك هنا لا باز دو دوني لازمها سكو نابيل لو بيلوت ولا اللي تسميوه نتوما لو اس جي بي دي. داكور. لو اس جي بي دي هو لو بيلوت. دونك هنا واش زدنا في الاركيتكتور نتاعنا؟ زدنا اون باز دو دوني بلوس ان اس جي بي دي. Ça veut dire le serveur d'application دركا ولا يهضر مع لو بيلوت ولا يهضر مع لو اس جي بي دي. داكور. دونك ولا يهضر مع لو اس جي بي دي. دونك فوالا ولا يهضر مع لو اس جي بي دي. دونك زدنا حاجه جديده باسكو زدنا في الاركيتكتور نتاعنا. دونك معناها انا كي ندوموندي لا ليست نتاعكم واش السيرفر دابليكاسيون مش هو اللي يحوس, يروح يتصل بلو اس جي بي دي, ولو اس جي بي دي هو اللي يحوس له لا ليست في لا باز دو دوني. داكور. دونك هنايا سي كو l'architecture هنا تبدلت ولات لو اس جي بي دي بليتو لو سيرفر دابليكاسيون ما يحوسش هو على لا باج, يقول للاس جي بي دي يبعث له اون ريكيت يقول له حوس لي على لا ليست نتاع تروازيام اني ايزي. بيلون لو اس جي بي دي هذا مثلا ماي اس كيو ال
ولا لوراكل ولا كاين بليزيور، يروح يحوس في لا باز يقول له ها هي لا ليست، ومن بعد لو سيرفور دابليكاسيون يشوفها اذا تموديفات يعاود يبعث لكم لا باج جديده. دونك فو فوايي هنا واش تلاحظوا في لي اركتيكتور راهم قاعدين يتكومبليكيو ولا يتسمبليفاو. نورمالمون تبسط لا العكس، لا قاعدين نزيدوا الاركتيكتور راهي تكبر صح. بصح بصح العمليه تكون ابسط. وي صح الاركتيكتور يتشارجي. علاش قولوا لي علاش تكون ابسط؟ باسكو قسمنا المهام على تري بيان المهام تري بيان باسكو المهام تقسمت، وهذا سكو نابيل بالك ما نظنش قريتوها. وين قريتوها؟ وين قريتو الجيال جيني لوجيسيال؟ نو هذا العام الاول. هذا ان شاء الله بعد تقراوها. سكو نابيل لا مودولاريتي. واش معنى لا مودولاريتي؟ معناها لابليكاسيون ويب تاعي نقسمها ديتاج. فوالا قريتو في البريمير اني لي فونكسيون. وي قرينا لي فونكسيون. لي فونكسيون واش دورهم في البروغرام؟ علاش نديروا لي فونكسيون؟ باش ما نقعدوش نكتبوا نفس البروغرام كافوا لا ريوتيليزاسيون، معناها حاجه كاينه علاش نعاود نكتبها نعيط لها برك صح. وي وثاني حاجه البروغرام تاعي يولي بلو سامبل. علاش بلو سامبل؟ باسكو يكونوا دي فونكسيون لو كان تصرى لي ايرور لو كان نعرف وين. علاش؟ باسكو البروغرام تاعي ماهوش بلوك واحد راهو دي اجزاء. فوالا دونك لو ميم برينسيپ ينطبق على لي زابليكاسيون ويب. كل ما تكبروا في الاركتيكتور تاعكم صح يكون عندكم بزاف حوايج اجيري كيما هنا، ولا عندي كليون، ولا عندي لو سيرفور ويب، ولا عندي اون باز دو دوني بلس لو اس جي بي دي، ولا عندي ان سيرفور دابليكاسيون، ولا عندي 4 حوايج. مي لا طاش ولات مقسمه، كل واحد يخدم خدمته. داكور دونك هنا الاركتيكتور تكبر مي لي طاش يولي سامبل. علاش؟ باسكو عندكم بزاف حوايج راهم متعاونين. شغل انتم مثلا في قسم واحد حبيتوا مثلا ديروا عمل في القسم، اوليو يخدموا واحد تتعاونوا. دونك هنا التعاون هذا سكو نابيل لا كوبيراسيون سي اون شوز تري امبورطونت، وين يكون لي طاش كل واحد يهز لا طاش نتاعو يخدمها بصح تكون بيناتنا تعاون. يعني انايا كي نهضر مع لو سيرفور ويب يفهمني، انايا كي السيرفور ويب كي يهضر مع لو سيرفور دابليكاسيون يفهموا، لو سيرفور دابليكاسيون كي يهضر مع لو اس جي بي دي ولا لو بيلوت نتاع لا باز دو دوني يفهموا. دونك هنايا سكو نابيل العمل صديق التعاون، بليزيور كومبوزون يتعاونوا. هنا فين بعد تقراها في الجيال يسموها لا مودولاريتي، معناها البروغرام تاعي نقسمو او موديول. بكري كنت تقولوا فونكسيون في البريمير اني، كنت تقولوا نقسم بروغرامي لدي فونكسيون. دوك وليت نقسم بروغرامي لدي موديول، شاك موديول يخدم خدمته بصح كاين سكو نابيل اون كوبيراسيون. دونك هنا الاركتيكتور نتاع لابليكاسيون ويب تاعنا تطورت شويه. Bon, le jeu d'enregistrement est envoyé au pilote de la base de données. Le SGBD transmet le jeu d'enregistrement au serveur d'application. Le serveur d'application insère les données dans la page, puis transmet la page تتعاون تاعهم. واحد يشرشي، واحد يمدلو، الآخر يشوف اسكو لا باج موديفات ولا لا، اسكو كاينه ميزاجور ولا لا، ومن بعد هو اللي يبعث للسيرفور ويب، السيرفور ويب هو اللي يرجع للكليون. Alors, le serveur web envoie la page achevée au navigateur requérant. Donc, هذه une autre architecture وين وسعنا شوية في l'application web تاعنا، وسعنا في l'architecture نتاعها. Bon, هذو généralement donc vous voyez نبقاو بلو même principe، c'est-à-dire كل ما نزيد حاجة في l'application web تاعي وشكون اللي تكبر l'architecture تاعها. بدينا site web statique le plus simple، عندي سيرفر ويب وعندي كليون، بعد رحنا للسيت ويب ديناميك وين قلنا لي باج راهم يتموديفاو او كور دو طون. حنا واش درنا؟ زدنا حاجه واحده اخرى، زدنا موديول واحد اخر اللي هو لو سيرفر دابليكاسيون، ومن بعد عاودنا قلنا لا ريشيرش دي دوكيمون ما يديرهاش لو سيرفر دابليكاسيون، يديرها لو بيلوت دو لا باز دو دوني. زدنا كبرنا. دونك كل ما تكبر لاركتيكتور نتاع لابليكاسيون ويب تاعكم. دونك on vu schématiquement
تشوفوها complexe parce que زادوا لي كومبوزون بصح العمل هنا يسهل علاش باسكو كل كومبوزون يدي الدور نتاعو. بون هذه لا نوسيون الثانيه لي زاركتيكتور. لا نوسيون الثالثه لو بروتوكول HTTP. هدرت لكم عليه شويه المره اللي فاتت. واش قلت لكم؟ قلت لكم هو لو بروتوكول هو الوسيله اللي بيها نقدر نتحصل على لي ريسورس نتاعي. دونك كاينه لو URL وكاين لو HTTP. ال HTTP واش نمدلو لو URL يقراها هو اللي يتصل بلو سيرفر يدي لا ريكيست نتاع لو سيرفر ويجيب لي المعلومات اللي نحوس عليهم. الوغ نشوفوا ان بتي بو لو بروتوكول HTTP هذا سي كوا. الوغ لو بروتوكول HTTP Hypertext Transfer Protocol هذا هو واش معناها HTTP Hypertext Transfer Protocol sert notamment au dialogue entre un client web navigateur par exemple et un serveur Apache par exemple. Donc هو الوسيله تواصل كيف نقولوا هو لغه التواصل بين لو كليون ولو سيرفر. نتوما كيفاش تهضروا مع السيت نتاع مسيله واش تكتبوا؟ تفتحوا فايرفوكس تكتبوا www.univumsila.dz وخلاص. دونك تقولوا نتوما راني دخلت للسيت بصح اكزاكتومون واش صرا لو بروتوكول HTTP واش دار قرا لادريس اللي كتبتوها وداكم هو الوسيله التنقل داكم لو سيت نتاع مسيله. دونك هو وسيله التواصل بين le client et le serveur. Comme la plupart des protocoles de la couche application, c'est un protocole orienté texte ASCII basé sur TCP. Bon, المشكل c'est que راني نذكر في دي نوسيون نورمالمون قريتوهم في لو موديول ريزو. اسكو تعرفوا TCP؟ TCP Transfer Control Protocol. قريت نورمالمون قريتو في لو موديول ريزو اون دوزيام اني. اسكو تعرفوا TCP؟ استاذه ما لحقناش بيه. ما قريتوهش. مشكل. اوكي ما تعرفوش. بون كيفاش دوكا نسيي نبسط لكم الامور دو تيل سورت كو تقدروا تفهموا عليا. باغ اكزومبل السبب بصح البروتوكول هذا يعني كما نقولوا حنا ما يدخلش في مجال الاستخدام نعرفوه برك. وي احنا اصلا هو ما نقدرش نحولوا فيه ولا نغيروا في الكود تاعو هو يبقى ثابت لانه لا ما نقصدوش الكود نستعملوه. هي قصدي سما تقدر استاذة شغل تعطي لمحة بسيطة عليه مش لازم تعمقوا فيه. داكا دوك نعطيكم شتو كي راني شتو كيفاش تشات راني نبعث لكم وانتم تقراو لي ميساج نتاعي ولا نتوما تبعثوا لي انا نقرا الميساج تاعكم. وي شكون المسؤول اللي راهو شكون البروتوكول اللي راهو يدي ويجي بيناتنا؟ هو لو TCP. الانترنت هي كي تروحوا للكوتي اركيتكتور تاعها هي بازي على بروتوكول اسمه ترانسفير كنترول بروتوكول. هو اللي يدير لو ترانسفير فيزيك. يعني انا راني في الدار نتوما راكم في داركم الميساج مثلا نكتب لكم السلام عليكم جاكم الميساج في الشات السلام عليكم شكون اللي داه لو TCP. هو المسؤول على نقل المعلومات. هذا توكور هذا واش نقدر باسكو نورمال راكم قريتوه العام اللي فات في الريزو كي قريتو لاركتيكتور اوزي وهذوك المشاكل تاع الانترنت. دونك ما قريتوش هذا واش نقدر نقول لكم عليه ونقول لكم هو المسؤول على النقل الفيزيائي يعني الحقيقي على تاع المعلومات. داكور دونك لو HTTP هذا اللي رانا نهضروا عليه اللي هو اللي يجيكم الفوق قلت لكم هو وسيله النقل. هذيك HTTP مع من يخدم مع TCP باسكو TCP هو الكانال. تعرفوا واش معناها كانال؟ كلمه كانال ناقل كيما البوس نعرفوه فوالا الكانال اللي دا السلام عليكم من عندي لعندكم هو لو TCP هو الناقل الحقيقي. لانه HTTP واش يدير
يهز هذيك لادريس اللي كتبتوها لمن يمدها للتي سي بي باسكو هو البيرسون تاعو. اوكي راكم فهمتوني ولا لا؟ راكم فاهمين عليا؟ فاهم فهمت فكرة لي ريبونديو لي بالشات اللي فهمني واللي ما فهمنيش شويه نعاود. اوكي شوفوا واحد تعرفوا الفاكتور، نعطيكم طريقه واحده اخرى. الفاكتور تاع لا بوست واش عنده بسكيلات ولا لا؟ وي انا عندي لاتر بريه حبيت نبعثها مثلا المسيله. نو مش مسيله، مثلا راني في توجور في الصيف، حبيت نبعث اون لاتر. دونك واش ندير؟ نهز لا لاتر نمدها الفاكتور اسكو يروح على رجليه؟ نو يروح للبسكيلات نتاعو. البسكيلات هي تي سي بي. البسكيلات هي تي سي بي داكور. البسكيلات هي تي بي، بصح انا ما نعرفش البسكيلات، نعرف الاش تي بي، نعرف الفاكتور. وي صح، بصح هو كيفاه ينقل بالتي سي بي. شغل سيستم ترونسبور تاعو. فوالا فهمتوني درك. دونك لو اسمو شكون اللي بشرى نو وي، كتبتي لي نو وي شغل كانت نو ولا وي. دونك لو اسمو لو فاكتور هو الفاكتور هو الاش تي تي بي، باسكو انا نعرف كاوتيليزاتور نعرف نكتب غير لادريس، بصح الاش تي تي بي يروح يعيط البسكيلات نتاعو شكون هي هو لو تي سي بي. فوالا هذا هو واش نقدر نقول لكم على لو تي سي بي، هو لو كانال دو ترانسميسيون. الوغ دونك لو اش تي تي بي هذا انتو احنا بصح لازم دونك باسكو دوكا موليناش غير مستعملين، دوكا راح نبروغراميو، دونك لازم نعرف الاش تي تي بي هذا واش فيه داكور باسكو نسحقوه في لي زابليكاسيون ويب نتاعنا. دونك il est basé قلت لكم sur TCP. Il existe deux spécifications, la version 1.0 et la version 1.1 RFC 1945. Donc هذو les versions تاع ال HTTP كاين 1.0 كاين 1.1 كيما لي لوجيسيال c'est les versions تاعهم. Donc même HTTP parce que c'est un programme, c'est un protocole. Donc عنده des versions, la version 1.0 et la version 1.1. Alors انا كي نكتب donc كي نكتب www.univmsila.dz هذه بالنسبه لي انا نشوفها هك. ال HTTP هذيك الادريس يروح ينتربريتيها يفسرها داكور. دونك الداخل واش يكون فيه لا ريكيت هذيك بالنسبه لي انا كنكتب www.univmsila.dz بالنسبه ل HTTP سي اون ريكيت باسكو علاش قلت له دير لي لاكسي لي من لو سيت نتاع مسيله. دونك بالنسبه ليه سي اون ريكيت. كيفاش دايره دوك نروحوا لهذيك لا ريكيت نبداو نخربشوا فيها، نبداو ندخلوا لداخل لا ريكيت نبداو نشوفوا واش كاين فيها. كاين فيها جيت، تعرفوا كلمه جيت اون انجلي سي جيب لي، هات لي هذيك الحاجه نقولوا جيت داكور. جيت index.html une page http 1.1 /r/n host www.btseries.net /r/n ligne vide fin de l'entête HTTP. Donc la requête يقسمها لزوج entête et corps. Donc انا كي كتبت www.univmsila.dz /list troisième année isil واش قلت له get list troisième année isil.html جيب لي لا باج نتاعهم ولا جيب لي لو دوكيمون تاعها. لا فيرسيون تاع ال HTTP 1.1 هذوك لي زونتي سلاش هما تاع لو فورما كيما كنتو ديروا في السي ارجع للسطر خلي بلان اكسيتيرا. الهوست شكون هو www.univmsila.dz. دونك ال HTTP كي تكتبوا له نتوما هذيك لادريس هو واش يدير لها؟ هو يديرها سو فورم
الفورما تاعو يعرفها، معناها قلت يكتب جيت ينتربريتيها يترجمها الجيت لا ليست تاع تروازيام اني، يحط بحداها لا فيرسيون تاع الاتش تي تي بي، ويحط بحداها الهوست هو لو سيرفور اللي من راح نروح للسيرفور نتاع لونيفرسيتي دو مسيله. دونك يكتب لادريس اللي كتبتوها نتوما، هذه لونتيت. وكاين لو كور دو ميساج، دونك لو كور بالك تكتبوا حاجه اخرى في لادريس، دونك يكتبها هو يزيدها في لو كور نتاع الميساج نتاعو. دونك هذه لو فورما نتاع اون ريكيت اتش تي تي بي. لا ريبونس دوكا هو كي ريبوندي لكم، كيف واش يريبوندي لكم هو؟ نتوما في النافيغاتور تاعكم نتوما هاد الحوايج ماكش تشوفوا فيهم، بصح ريالمون هذا واش راهو يصرى. دونك لا ريبونس تاع الاتش تي تي بي سي كوا؟ سي اون ريبونس. نتوما كي تجيكم كي تكتبوا www.univmsila.dz واش يصافيش لكم؟ لا باج داكوي نتاع السيت نتاع مسيله هكذا. بصح ريالمون ديغيير سا صدير احنا واش نشوفوا ككليون، نشوفوا غير لا باج داكوي تاع لو سيت نتاع مسيله. بصح لا ريبونس اتش تي تي بي واش هي سو فورم ديال اونتيت وكور ثاني. لونتيت واش تلاحظوا واش فيها لا فيرسيون تاع الاتش تي تي بي، فيها اوكي معناها سي بون راني لقيت لو سيت تاع مسيله لقيتو، لا دات اللي يرجع لكم فيها، لو سيرفور c'est-à-dire université de مسيله واش من سيرفور تستعملوا، لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي كيما هنا عندنا لينكس، لو كونتوني لينث لا طاي نتاع لا ريبونس، كونيكسيون كلوز c'est-à-dire راني جبت لك وقفلت لا كونيكسيون، كونتيننت تيب تكست اتش تي ام ال c'est-à-dire لو تيب دو كونتوني واش جبت لي دي باج اتش تي ام ال. في لو كور واش تلقاو لو دوكيمون اتش تي ام ال اللي جابو. نتوما ما يتصافيش لكمش كود، يتصافيش لكم ليكزيكسيون تاعو باسكو راكم تخدموا في نافيغاتور. دونك هذه هي لا ريبونس، شكل لا ريبونس نتاع الاتش تي تي بي. اتش تي تي بي راح يدير ريبونس، حنا واش نشوفوها ككليون نشوفوا غير لا باج تاع فيشات، بصح ريالمون كاينه اون تيت فيها هاد المعلومات كامل، وفيها لو كور. لو كور هو لو دوكيمون اتش تي ام ال اللي هي لا ليست نتاع تروازيام اني ايزيل اللي طلبتوها. راكم فاهميني لحد الان ولا لا؟ راكم معايا؟ وي داكوغ الحمد لله. بون نرجعوا للدوكيمون. دونك هذا ال HTTP تعرفنا دركا على ال HTTP واش هو وكيفاه هي، واش هي لا ريكيت نتاعو، واش هي لا ريبونس نتاعو. الوغ نروحو نرجعوا لليورال ليوري. دونك هضرنا عليهم المره اللي فاتت. دونك قلنا واش نكتبوا ال HTTP، نكتبوا له ادريس. دوك الادريس هذه وقتاش نسميوها يوري وقتاش نسميوها URL، كاين فرق داكور، فرق ما بين لي دو نوسيون. وقتاش نقول عليها يوري وقتاش نقول عليها URL. الوغ نعطيكم ان بتي بو، نقرا لكم بعد نعطيكم الملخص داكور. ان URI Uniform Resource Identifier, soit littéralement identifiant uniforme de ressources, est une courte chaîne de caractères identifiant une ressource sur un réseau, par exemple une ressource web, physique ou abstraite, et dont la syntaxe respecte une norme Internet mise en place pour le World Wide Web. Un URL Uniform Resource Locator, هذاك اسمه identifier وهذا اسمه locator. Littéralement, localisateur uniforme de ressources est une chaîne de caractères utilisée pour adresser les ressources du World Wide Web, documents HTML, images, son, forum, Usenet, boîte aux lettres électronique. Elle est aussi appelée une adresse web. Donc, on a شوية la différence entre les deux. مثلا أنايا في مسيله، اسكو في مسيله لي لابو بون شتو لي لابو تخدموا فيهم لي تي بي. لي لابو هادوك كاين لو لابو 13 فيهم ريزو ما بين لي بوست، بيناتهم ريزو، بيناتهم في لا سال لابو 13 فيهم ريزو. بون انايا في الميكرو 1، واحد فيكم في الميكرو 10. هذاك اللي راه في الميكرو 10 عنده ان فيشي حقيته انا،
ما نهزش فلاش ونروح له نقول له يا فلان في الميكرو ديس اعطيني الفيشي. ناكسيدي له ديريكت باسكو بيناتنا ريزو، ناكسيدي له ديريكت الميكرو تاعو ونكوبي هذاك الفيشي، بيان سور هو يسمح لي، ونكوبي هذاك الفيشي عندي. هذا واش نسميوها؟ اكسيدي نسميها اليو ار اي. رحت دخلت البوست 10، رحت مثلا هو الفيشي مسوفغاردي في البيرو، رحت البيرو تاعو ومن البيرو تاعو اكسيديت الفيشي بي دي اف، هزيتو جبتو عندي. هذه سي كوا؟ سي ان يو ار اي، داكور، يونيفورم ريسورس ايدنتيفير. بصح كي نروح للويب كي نكتب www.univmsila.dz هذه ماهيش يو ار اي، هذه يو ار ال بلو جينيرال على اليو ار اي. هنا رحت راني سور لو ويب، سور انترنت، مثلا دخلت لقيت اللين كليكيت عليه، هذاك لو لين انا ما عرفتش وين داني، دونك جي في جي اوتيليزي ان يو ار ال، سي با اون يو ار اي. يو ار اي تكون في حاجه لوكال قريب ليا، ريزو صغير. يو ار ال لا تكون سور انترنت. ما على باليش لو دوكيمون اللي جبته من فرنسا، من روسيا، من لي زيتازوني، جو سي با منين جبت هذاك لو دوكيمون. فهمتوني في الفرق ولا لا؟ Est-ce que vous m'avez compris ou non? نعم مفهوم؟ شوية نعاود شوية. URL واحد، نعاود ليكزامبل باش تفهموني مليح. واحد راكم في اللابو 13، اللابو 13 فيه دي ميكرو قلت لكم مربوطين بان ريزو يسميوه ان ريزو لوكال، سي خاص بلو لابو. اسمها لي قلت لي شويه. ابتسام عندك ان فيشي، ابتسام عندك ان فيشي واسمو بي دي اف، راكي حطاتو في البيرو تاعك، سوفغاردياتو ثما حطاتو. وانا احتجت هذاك الفيشي، انا ما نجيش نهز ان فلاش ديسك ونجي نقول لك يا ابتسام اعطيني الفيشي كوبيهولي في الفلاش. لا ندخل ديريكتومون من الريزو، ندخل من البوست نتاعي، ندخل عندك في البوست نتاعك في البوست 10، نروح للبيرو ونكوبي هذاك الفيشي نجيبو عندي من بلاصتي، راني ما تحركتش من بلاصتي، ندخل عند البوست نتاعك. هذه سي اون ريسورس يو ار اي، اسمها يو ار اي. مانيش في ريزو كبير على العالم كله، راني في ريزو لوكال خاص باللابو 13، هذه نسميوها يو ار اي. هذيك لاكسي وين رحت البيرو، هذاك الشمال يافيشيكم جو بوست الترافاي تاعكم، واش يافيشيكم بيرو اونتي سلاش ريبرتوار اونتي سلاش، هذيك سي اون يو ار اي لوكال خاصه بريزو لوكال. دونك اكسيديت غير لو بوست 10 وجبت الفيشي. بصح انا كي ندخل لجوجل ونكتب فيه جيب لي مثلا، نكتب فيه جيب لي فيشي مثلا، اي فيشي، جيب لي مثلا بروغراماسيون ويب، فيشي على البروغراماسيون ويب، بروغراماسيون ويب بوان بي دي اف، هو يجيب لي الفيشي باسكو اسكو بصح راني على بالي ويني وين دوله جابها منين، واش من دوله جابها لي، جو سي با. هنا جي اكسيدي فيا ان يو ار ال، داكور، ان يو ار ال. علاش؟ باسكو جو سوي سور لو ويب، راني سور انترنت. دونك كي تكونوا سور انترنت نهضروا على اليو ار ال، كي نكونوا في ريزو صغير لوكال نهضروا على اليو ار اي. فهمتوا ليكزامبل ولا فهمتوني؟ ابتسام فهمتيني؟ وي فهمتوا؟ سي بون داكور. الوغ دونك هذه اليو ار ال واليو ار اي. دونك لو فورما، نشوفوا ان بتي بو لو فورما دي باردون. Voilà, le format d'une adresse web ou URL. Donc, toujours, c'est le protocole. اللي هو HTTP. هذاك يكتبها لكم اوتوماتيك. نتوما تكتبوا غير www بصح هو يكتب HTTP الوسيله تاعو. دونك يكتبها اوتوماتيكمون. تلقاو له لوغين ولا المود باس. جينيرالمون اذا كان ان سيت فيه مود باس، دونك لازم تكتبوا له المود باس. لو سيرفور
le numéro de port, le chemin, la ressource, etc. مثلا نكتب www.univmsila /faculté mathématiques et informatique / département informatique / liste troisième année ISIL. هذا c'est un chemin اللي كتبتو. والا تكتبوا ما تعرفوش الشمن تكتبوا www.univmsila.dz وتروحوا تكليكيو. Donc, هذو les chemins تاع URL généralement. Exemple, voilà les exemples. http www.exemple.com /team /page.html. وإلا des fois ما تعرفوش اسم le site تكتبوا تعرفوا l'adresse IP. تعرفوا les adresses IP. Oui, نعرفو. Voilà. Des fois كاين دي سيت ما نعرفش اكزاكتومون ما نعرفش الاسم كيما Univmsila نعرف لادريس اي بي تاعها دونك نقدر نكتب لادريس اي بي ونكتب الاسم الدوكيمون اللي نحوس عليه. او بيان دي فوا تلقاو كلمه اف تي بي. بون الاف تي بي مانيش حابه نخلطكم باسكو سيتي نوتر بروتوكول مانيش حابه نخلط لكم في ريسانكم بصح لازم تعرفوها. هنا تلاحظوا باللي ما كتبتش HTTP كتبت FTP. FTP وش هو اسمه فايل ترانسفير بروتوكول. سي ان بروتوكول دو ترانسفير. ال HTTP واش قلت لكم عليه؟ قلت لكم عليه باللي هو الوسيله اللي تنقل لي لا ريكيت نتاعي. ال FTP لا هنا مانيش ندوموندي في ريكيت. هنا راني ترانسفيري انا مثلا انا حبيت نبعث جامعه مسيله رابور ما نكتبش HTTP نكتب FTP معناها من عندي راح نبعث ان رابور لجامعة مسيلة. هنا مانيش راح ندخل للسيت نتاع مسيلة راح نبعث لهم دونك راح نستعمل FTP. داكور دونك ما نحبش ندخل لكم في لي ديتاي باش ما بصح لازم تعرفوا العموميات على هذا البروتوكول. FTP فايل ترانسفير بروتوكول سي ان بروتوكول دو ترانسفير دو فيشي. معناها انايا عندي ان رابور حبيت نبعثو لمسيلة لونيفرسيتي دو مسيلة ما نكتبش HTTP باسكو مانيش راح ناكسيدي لو سيت راح نبعث حاجه لو سيت دونك راح نكتب FTP نكتب www.univmsila.dz /rapport.txt ولا rapport.doc ولا داكور. دونك هذا نوع اخر من جينيرالمون حنا ما بون يخدموا به غير لي سبيسياليست داكور. لو FTP يخدموا به لي سبيسياليست دونك هنا جينيرالمون ديما رانا نخدموا بال HTTP. هذا concernant l'adressage les adresses. alors نفوتوا لحاجه واحده اخرى. حنا طونك حابين نبروغراميو لازم نقول لكم باللي قبل ما نبدا نبروغرامي بلي ديفيكولتي اللي راح نلقاوها راح ديفيكولتي الاولى لازم نميتريزيو بليزيور لونغاج. علاش؟ بون بالك نتوما قريتو لو HTML وقريتو لو CSS تاع لو ستيل تاع لي فول مي يا با كو سا c'est-à-dire ما كاينش غير هادو. sur internet ولا sur le développement web كاين plusieurs langages plusieurs outils. la difficulté الاولى اللي نلقاوها سي كو il faut maîtriser de nombreuses technologies. لازم انا باش نكون ان بروغرام باش نقول على روحي باللي جو سوي ان بروغرامور ويب لازم نكون ميتريزي بليزيور شوز XML لو XHTML لو دوم. بون كاين حوايج راح نشوفوهم كيما لو دوم كيما لو جافا سكريبت هاد لي لونغاج راح نشوفوهم داكور. دونك راح نقراوهم مي باش يكون واحد ان تري بون بروغرامور حنا راح نقراو حوايج دو باز اللي نقدر نبداو بهم باسكو ما نقدرش نقرا لكم بزاف حوايج بزاف. علاش؟ فيو كو بون الوقت جامي يكفيش يعني باش نقراو كل شيء. دونك راح نقراو لي تكنولوجي دو باز. دونك اول حاجه لي ديفيكولتي صعوبه ان لازم نميتريزيو بليزيور شوز باش نقدر نكون ان بروغرامور ويب. Deuxième des choses, c'est que ces technologies sont en constante évolution. De nouvelles technologies apparaissent tous les ans. كل عام تلقاو جديد في الويب.
d'accord. دونك كل عام نلقاو جديد، كل عام نلقاو حوايج جدد، كل عام نلقاو دي لونغاج جدد. صديق التطور تاع لي لونغاج تاع لا بروغراماسيون ويب يتيفوليو بسرعه ما تصوروهاش كيفاش. كل مره تلقاو حاجه جديده، تقولوا راني تعلمت الدوم وتعلمت الجافا سكريبت وتعلمت الاش تي ام ال والاكس ام ال والسي اس اس وتو، بصح ديما تلقاو جديد، ديما كاين كيما الانفورماتيك ديما فيها جديد. دونك في لي كوتي ويب ديما كاين جديد. دونك هادو هما لي ديفيكولتي. لا ديفيكولتي الاولى سي كو لازمني نميتريزي بليزيور شوز. لا دوزيام شوز سي كو هاد الحوايج اللي نميتريزيهم ديما كاين في ليفولوسيون، كاين فيهم تطور، كل عام نلقاو جديد. دونك هادو هما لي ديفيكولتي جينيرالمون نلقاو في لو ديفلوبمون ويب. داكور. Bon, concernant les difficultés, نرجعوا لحاجة أخرى بعد les difficultés. Alors, نروحوا un petit peu les applications web. Alors, ندخلوا شوية في côté technique, d'accord, les applications web. Alors, je dois être un programmeur web. D'accord? C'est-à-dire, je dois créer des applications web. Alors, أول حاجة تعرفنا عليها في لي كور تاع اليوم قلنا كاين ce qu'on appelle les architectures. D'accord? قلنا كاين يا إما تكون عندي application عادية فيها كليون سيرفر واحد، وإلا تكون عندي une application فيها plusieurs clients. تعرفنا على لو بروتوكول HTTP كيفاش لو فورمات تاعو الداخل، كيفاش نداير داخل لو بروتوكول. دونك نشوفوا ان بتي بو شويه الحوايج في لي زابليكاسيون ويب. الوغ اون ابليكاسيون ويب دي سي كوا، صدير هنايا نروحوا ان بتي بو في الديتاي. كي نقول ابليكاسيون ويب واش هي هاد الابليكاسيون؟ انا كي نقول لكم ان بروغرام انفورماتيك واش تقولوا لي؟ lorsque je dis programme informatique, qu'est-ce que vous dites? C'est quoi un programme informatique? هو un ensemble de quoi? Instruction, ولا لا? Un programme informatique, c'est un ensemble d'instructions. صح ولا لا؟ كي كنتو تكتبوا لي تي بي تاعكم واش كنتو تكتبوا؟ TP en C مثلا ولا en Java ولا. Qu'est-ce que vous écrivez? Allô? راكم تسمعوا؟ Des instructions, voilà. Code source. الكود سورس هذاك سي des instructions، مجموعة من التعليمات. دونك كي نقول لكم اكتبوا لي un programme informatique، vous écrivez un ensemble d'instructions. Donc, كي نقول لكم اكتبوا لي une application web، دوك نتوما جدد تقولوا لي هاد l'application web عبارة على كوا؟ واش هي؟ توجور راح نقعدوا في نفس لا باز نتاعنا تاع الانفورماتيك، هي لا باز قاعدة. سي ان ensemble d'instructions، مي كاين جديد فيها. داكور؟ لا باز سي راح نكتبوا ان كود. كي نقول لكم واحد اكتب لي une application web. Donc, l'application web, la base, c'est des instructions. C'est-à-dire, on a gardé les instructions. ماناش راح نخرجوا من les instructions. Mais, واش هي واش راح نكتب فيها واش راح تكون فيها etc. Donc, une application web désigne un logiciel. Déjà, on قلت un logiciel معناها un ensemble d'instructions. Bon, كي نروحوا للكوتي المتطور نقول في دي منو دي بوتون. داكور اللوجيسيال دونك ماشي كيما التي بي اللي كتبتوه في البريميير اني ولا في الدوزيام اني. دونك هذاك سي ان تي بي يعني بروغرام صغير، بصح كي نقول كلمه لوجيسيال معناها بروغرام كبير فيه دي منو فيه دي بوتون اكسيتيرا، مطور يعني بروغرام بلوس دوطخ شوز. Logiciel métier hébergé sur un serveur et accessible via un navigateur web. Voilà. Là, نشوفوا la différence entre un programme informatique et un logiciel web ou une application web. قبل في الدوزيام اني ولا في première année تاعكم
كنتو تكتبوا دي بروغرام اون سي ولا اون جافا تيكزيكوتيوهم. بون اذا مثلا في مثلا كي قريتوا ليا شام سي با تقراوها العام هذا ولا العام اللي فات والله نسيت، ضيفوا فيه منيو، ضيفوا فيه بوطون استاذ انا قرأت يا شام. تقراو العام هذا هذا العام. فوالا راح تشوفوها العام هذا ان شاء الله، كيفاش ندير بوطون، كيفاش ندير مني لو كولور لي تروك هذوك. الوغ هنا لا ديفيرونس وين سي كو مون بروغرام اللي كتبتو لابليكاسيون ويب، لا ديفيرونس elle doit être hébergée. تسمعوا بالكلمه هذه ولا لا؟ hébergée sur un serveur، hébergement. تسمعوا بهذه الكلمه ولا لا؟ كلمه hébergement لا ما تعرفوهاش. واش معنى hébergement؟ معناها انايا مثلا نعطيكم توجور، نرجع لجامعه مسيله. جامعه مسيله في الريكتورا عندهم المتكلف بالسيت ويب نتاع مسيله. هذاك المتكلف سي ان انفورماتيسيان، هو اللي يخدم بالسيت تاع مسيله، كتب لابليكاسيون ويب باسكو قلنا السيت سي اون ابليكاسيون ويب. درك كتبها وخباها عنده في الميكرو ايتو، كتب البروغرام، دار لي بوطون، دار لي زيماج، لي كولور اكسيتيرا، كتبها وخلاها في الاخر. درك كيفاش انايا كاستاذه ولا نتوما كطلبه تقدروا تاكسيديو للسيت؟ لازم سكون ابل ليبرجمون. واش معناها ايبرجمون؟ معناها نشري بلاصه في انترنت، شغل نكري بلاصه في انترنت باش تعود الناس كامل تشوفني. فهمتوني ولا لا؟ استضافه. فوالا ايبرجمون شغل شتو كنديروا الفيزا تاع في الخارج، واش نديروا؟ واش يطلبوا علينا ليبرجمون، وين راح تقعد؟ صح؟ ساده. فوالا دونك كيف هنا السيت نتاعي اللي خدمته لابليكاسيون ويب تاعي وخدمت البروغرام ودرتو خدمت له لي فينيتر ولي كولور اي تو، بصح الناس ما يشوف فيا في الانترنت، ماهيش ابليكاسيون ويب، لازم الناس تشوف لي سور انترنت. دونك باش الناس تشوف لي واش ندير، نروح نكري بلاصه ونسلك عليها باش الناس كامل تعود تاكسيدي للسيت نتاعي. دونك هذا هو يسميوه ليبرجمون سور ان سيرفور et accessible via un navigateur web. بس الناس يكتبوا الادريس نتاعي يظهر لهم السيت نتاعي. دونك هذا هو الفرق، هذه هي الابليكاسيون ويب. سيت باردون. دونك هذا هو السيت ويب. سيت لابليكاسيون ويب ولا سيت ويب، سيت ان لوجيسيال بروغرام انفورماتيك، معناها فيه دي انستركسيون، فيه صور، فيه فيديوهات، فيه بوطون، فيه اكسيتيرا، مي لازم يكون فيزيبل بار تو الموند. كيفاش يكون فيزيبل بار تو الموند؟ لازم ندير ليبرجمون، نروح نشري له بلاصه، معناها نروح نسلك باش يعطوني ان سيرفر نحط فيه السيت نتاعي ويعود اكسيسيبل فيا تو الموند. هذا يسميوه، هذه هي لابليكاسيون ويب. دونك عباره على ان لوجيسيال ابليكاتيف، صدير فيه مجموعه من لي انستركسيون، حوايج وكود اكسيتيرا كيما تو لي لوجيسيال، مي إلي إيبرجي راهو كريت له بلاصه باش الناس كلها تعود تاكسيدي له. فهمتوني دوك ولا لا؟ فهمتوني واش معناها ابليكاسيون ويب؟ وي اسكو راني مفهومه لحد الان؟ مفهوم. كاسكو ذا بلاك ليجند واش قلت لي والله ما فهمتك؟ قلت لك مفهومه. لا كاين ان ميساج هاني من ذا بلاك ليجند دومين نيم. وي يكون عندي ان دومين، بون مانيش حابه ندخل في لي ديتاي باسكو مش حابه نخلط لكم المفاهيم، راح اني نسي نبسط بطريقه انكم تفهموني وما تخلط لكمش. داكور، دومين نيم خلو جانبا. داكور. الوغ نشوفوا لابليكاسيون ويب هذه في الشيما منين متكونه. دونك راني سي بون كتبت من لوجيسيال، كريت له بلاصه ايتو، هاد لابليكاسيون ندخلوش فيها. دونك واش تلاحظوا؟ عندي النافيغاتور، هذا الكوتي اون جون شكون هو؟
شكون اللي عنده نافيغاتور؟ سي لو شكون اللي عنده نافيغاتور ياك سيدي؟ شكون؟ الكليون. Très bien, le client. Donc, c'est le côté toujours, c'est le client. عنده navigateur ou ياكسيدي. Alors, il fait des requêtes ou joue les pages HTML. Donc, l'application, elle se situe au niveau, vous voyez, وين كتبت application web. في الخط هذا البوينتي، الخط المتقطع هذا. هذه هي l'application web. وي كاينة côté serveur. Alors, كاين le serveur اللي قلت لكم نكريه، اللي هو l'hébergeur اللي غنحط فيه l'application تاعي. وكاينه لابليكاسيون عباره على دي كوا بروغرام جير دي باج. نرجعوا للمفهوم الاول تاع الحصه الاولى وين قلت لكم الويب عباره على دي ريسورس انترلي، دي باج ويب مربوطين بدي ليان. دونك لابليكاسيون ويب تاعي واش حتكون؟ عباره على دي بروغرام بلس دي باج ويب مكتوبين بلا HTML ولا XML ولا اكسيتيرا. داكور. دونك والبروغرام تاعي يجيري هاد لي باج. دونك هذه هي لابليكاسيون ويب، هي كامل هي البروغرام تاعي بلوس لي باج ويب تاعي ولو سيرفور اللي راني كاريه عنده. هادو كامل هما لابليكاسيون ويب. شغل بروغرام وسكنتو كريت له بلاصه عند ان سيرفور، كريت له ثم باش يبقى ثم ويتيكزيكوتا ثم. دونك هنايا سي لابليكاسيون ويب والكليون راهو مستعمل. داكور. الكليون دائما يبقى هو المستعمل ولا المستخدم، نقولوا في المعنى العام مستخدم. داكور. بون هذه جينيرالمون مفهوم تاع اون ابليكاسيون ويب. بون هنا عطيت لكم دي اكزامبل تاع ابليكاسيون ويب. لو موتور دو ريشيرش تاع جوجل سي اون ابليكاسيون ويب. ويب ميل، لو ميل تاع الويب اللي تلقاو دي فوا تلقاو دي سيت يحطوا لكم واحد لابواط، واحد الرساله صغيره يقول لك اكتب ايميل ويتبعث ديريكتومون، يسموهم لي ويب ميل. لي سيستيم دو جيستيون دو كونتوني، ويبلوغ، لو ويكي كيما الويكيبيديا هذيك سي اون ابليكاسيون ويب. ان سيت ويب مارشون اللي راهم يبيعوا هذوك لي سيت ويب تاع لي مارشون سو سون des applications web. Le vente aux enchères كيسميو بالعربيه المزاد، لي سيت اللي يديروا المزاد، دونك هما دي applications web. لي جو اللي كاينين في النافيغاتور des applications web. Facebook c'est une application web. Un logiciel de forum، donc les forums تعرفوهم، c'est une application web, etc. Donc il y a plusieurs exemples d'applications web. Donc tout logiciel qui marche sur le web ou a une adresse ou a un serveur اللي مبرجي c'est une application web. تلقاوها عبارة على un programme plus un ensemble de pages. Le programme يجيري les pages هذوك. Donc هذا المفهوم العام نتاع une application web. نرجعوا لو كوتي كليون. بون نعطيكم شرح بلا من صديق، نعطيكم بلا ما نكثروا باش نربحوا الوقت. نعطيكم وش هو التعريف تاعو هكذا. لي كليون هو المستخدم، هو اللي يستخدم لابليكاسيون ويب. في الكليون كاين انواع، كاين لو كليون لوغ يسميوه فات كلينت، هافي كلينت، كاين لو ثيك كلينت. دونك كاين 3 انواع. كاين سكون ابل لو كليون lourd. Lourd, c'est un client وين باسكو حنا واش قلنا المفهوم العام الكليون ما يدير والو، كلشي راهو عند السيرفر، الكليون غير يدوموندي. بصح كاين دي زابليكاسيون وين لو كليون يكون يسميوه كليون لوغ، ديجا من اسمه باين كليون لوغ معناه ثقيل. واش معناها؟ معناها يخدم مع السيرفر، صديق جانب من لابليكاسيون ويب نلقاوها عند الكليون. صار لي كليون مش غير مستخدم، لا حتى هو يكزيكوتي لابليكاسيون ويخدم حوايج في لابليكاسيون. نعطيكم اكزامبل. مثلا انايا كلفتني جامعه مسيله نخدم لي ليست تاع تروازيام اني ايزي. مثلا واش ندير؟ نروح النافيغاتور، ندخل في فايرفوكس، نكتب www.univimsila.dz،
ندخل عند السيت، عندي لاكسي داخل السيت، لابليكاسيون ويب تاعي نقدر ناكسيدي لها، نجبد كامل لي ليست ونبدا ننظم فيهم. هنا خدمت جانب من خدمه السيرفر، من لابليكاسيون، من بلوتو خدمت مع لو سيرفور نتاع يونيفرسيتي دو مسيله، ولا نظمت لي ليست مثلا كان وورد رجعتهم له اكسل، نظمتهم، رتبت الاسامي بار اوردر الفابيتيك اكسيتيرا. دونك هنا جو سوي با ان كليون سامبل، لا جو سوي ان كليون اللي خدمت حاجه في لابليكاسيون، نظمت لهم لي ليست. هذا يسميوه ان كليون لوغ معناها مش كليون عادي غير مستخدم راك يعتمد كلشي على السيرفر يدير، لا انا عندي جانب من الخدمه تاعي نخدمها، يسموني ان كليون لوغ. Donc, هنا واش كتبنا عليه c'est un logiciel exécuté sur le système d'exploitation de l'utilisateur et qui propose des fonctionnalités complexes avec un traitement autonome. c'est-à-dire même انا عندي الدور تاعي في l'application، نقدر نموديفي فيها ونقدر نخدم مع سيرفر، داكور، مانيش كليون عادي، داكور. دونك هذا واش معناها، ماشي غير دوموندي والسيرفر يمدلي، لا حتى انا نخدم له، كاين حوايج نخدمهم له انا، داكور. دونك هذا يسميوه ان كليون لوغ. لو دوزيام تيب يسميوه لو كليون ليجي. لو كليون ليجي لا غير نطلب والسيرفر يمدلي، انا ما ندير والو، انا قاعده في الدار ندير www.univmsila.dz ناكسيدي لا ليست، نجبدها نمبريميها نخدم بها وخلاص، بصح ما نخدم والو مع السيرفر، انا غير دوموندي. هذا يسميوه لو كليون ليجي، داكور. كاين ان تروازيام تيب من الكليون يسميوه بون هذا لي زانتيغي، سي كو لي زانتيغي و لي انكونفينيون، سي كو لانتيغي تاع الكليون ليجي ما يدير والو، وقاعد لابليكاسيون تاعي تولي سكون ابل اون ابليكاسيون خفيفه، السيرفر يدير كلشي، انا غير دي ريكيت ودي ريبونس برك يروحوا ويجيو ما بيني وبين السيرفر. مي لانكونفينيون تاعي ما ندير والو انا، دونك لا شارج علي من طايحه على السيرفر، داكور. دونك هذا غروسو مودو انا كليون ليجي، راني قاعده في الدار ونستعمل، لا شارج الخدمه كل طايحه على السيرفر، المخلوق هو اللي يخدم كل شيء ويبعث لي. لافونتاج سي كوا، سي كو لي ريكيت بيناتنا خفاف، ما عندناش دي بروغرام ولا انا ندوموندي باج هو يبعث لي وخلاص، داكور. دونك هذا الكليون ليجي. كاين ان تروازيام كليون سميوه لو كليون غيش واش معناها، سي ان كليون هو خليط ما بين الكليون ليجي والكليون لوغ. واش معناه خليط؟ سي ان بروغرام qui permet d'afficher interface utilisateur d'une application web avec cette particularité que l'interface utilisateur est riche avec un comportement et une ergonomie identique à ce que l'on trouve dans un client lourd. واش معناها هذه؟ معناها هنايا الكليون نخدم، شوفوا كاين اللور الليجي والغيش. اللور قلنا يخدم على السيرفر، صديق كاين حوايج يخدمهم له هو ويمدهم له. الليجي ما نخدمش غير نطلب والسيرفر يمد لي. الغيش هو مزيج بيناتهم. واش معناها مزيج؟ انايا كوم كليون عندي لا ميم انترفاس كو لو سيرفر، صدق كي تشوفوهم في زوج تقولوهم كيف كي تشوفوا الميكرو تاع الكليون والميكرو تاع السيرفر. قبل كنا عند الكليون نلقاو غير نافيغاتور، دوكا لا ميم الكليون عنده الانترفاس نتاع لابليكاسيون ويب ويخدم دي فونكسيوناليتي مع السيرفر. هو عباره على مزيج من لي كليون ريش اي لي كليون لور. اسكو فهمتوني في النقطه هذه ولا لا؟ على بالي هذه بالك تجيكم شويه. اسكو فهمتوني؟ سي بون؟ فهميني الفرق ولا لا؟ وي مفهوم. عاودي استاذه شويه. اوكي نعاود. شوفوا عندنا 3 انواع من لي كليون. كاين لي كليون اللي ما يدير والو، غير يطلب سيرفر يخدم له خدمته ويكزيكوتي ويمد له. هذا يسميوه لو كليون ليجي، خفيف ليجي يدير والو، بروغرامو ما عندوش بروغرام، عنده غير نافيغاتور فايرفوكس يكتب لادريس ويروح يجيب الحوايج. هذا كليون ليجي.
الكليون اللور لا الكليون راني انايا نخدم نخدم ثاني في السيت نتاع مسيله. نتوما كطلبه اسكو تقدروا تدخلوا السيت تاع مسيله وتخربشوا فيه تخبطوا لهم فيه؟ لا ما تقدروش. وزاد دي كليون ليجي بصح. مثلا انايا قلت لكم كلفوني باني نمودي نسقم لي ليست نتاع تروازيام اني ايزيل. معنى عندي لاكسي لداخل السيت نتاع مسيله ونخدم معاه. معنى انا كليون لور عندي حوايج نخدمهم مش غير مستخدم. عندي حوايج في السيت نقدر نخدمهم. الكليون ريش عندنا بريسك لي ميم كيفاش نسميوهم لي ميم كيفاش نقولوا نفس كيفاش نقولوها اون انفورماتيك. عندنا لا ميم بريوريتي فوالا كيما انا كيما اللي راهو يجيري في السيت تاع مسيله. عندي الانترفاس نتاعو نقدر نخدم معاه حوايج نقدر نجيري لا باز دو دوني تاعو اكسيتيرا. دونك هنايا لو كليون ريش ماهوش كيما سيرفر بصح عنده خدمه كبيره. يقدر يكسيدي عنده لا ميم انترفاس كيما لو سيرفور نتاع لابليكاسيون. دونك 3 انواع اللي يجي يدير والو غير يطلب. لور يخدم كاين سيغتان فونكسيوناليتي كيما انا ما يعطونيش كلش. عطاوني غير لي ليست تاع تروازيام اني قالوا لي اخدميهم. الريش كون جيت الكليون ريش لا يعطوني حوايج اكثر. والانترفاس اللي تكون عندي مش نافيغاتور برك تكون عندي الانترفاس اللي عند السيرفر. C'est-à-dire je suis un client riche, c'est-à-dire عندي plus de priorité. D'accord? فهمتوني ولا لا؟ مفهومة. يتسمى على حساب لابليكاسيون ويب اللي تحدد الكليون. وي على حساب لابليكاسيون ويب. لابليكاسيون ويب كي تكون كبيرة بزاف وفيها لي فونكسيوناليتي بزاف راح ندير بتتخ راح ندير كليون ريش كليون وسيرفر. كي تكون ابليكاسيون سامبل خلاص سيرفر يخدم والكليون غير يدوموندي. كي تكون اون ابليكاسيون موين ندير ان كليون لور يخدم سيغتان فونكسيوناليتي ودي فونكسيوناليتي الاخرين يخدمهم سيرفر. لا بلوبار يخدمهم سيرفر. دونك هذه concernant les différents types de clients. Oui, des clients. Bon, les clients, باش نخدم un client riche, les différentes technologies. Donc, هنا حطيت لكم quelques technologies اللي يخدموا بهم les clients riches. واش لازم يكون؟ soit le XAML, soit le XUL, soit le Flex, le Flash, le Silverlight, Ajax راح نقراوه في اخر هو لو ديرني شابيتر نقراو لاجاكس لا تكنولوجي اجاكس. دونك هذا جينيرالمون لي تكنولوجي اللي يستعملوهم باش يخدموا دي كليون ريش. فوالا دونك لافونتاج تاع الكليون ريش بيان سور سيرفر ما يتعبش السيرفر. علاش؟ كاين اللي يعاونو وعنده لا ميم انترفاس. الترافاي يكون مقسوم كما هضرنا نفس البرانسيب. يكون عندي سفورم دو موديول كل واحد يخدم خدمته ومن بعد يلموا يتعاونوا في بيناتهم. البيرفورمانس سي كو لابليكاسيون تكون سريعه. علاش سريعه؟ باسكو كاينه دي بارتي اللي راهي تخدم كيف سادير لي ريبونس يكونوا سريعين باسكو السيرفر راهو يخدم والكليون ريش راهو يخدم. تكون لا بيرفورمانس كبيره تاع لابليكاسيون تاعي. مي كاينه حاجه سي كو لازمني ننسق بيناتهم باسكو بريسك عندهم لا ميم بريوريتي. لازم يكون تنسيق كبير ما بين لو كليون ريش و لو سيرفور ويب باش لابليكاسيون تاعي تكون سريعه. داكور لازم يكون تنسيق كبير بيناتهم بين لو كليون ريش اي لو سيرفور. لانكونفينيون تاع لو كليون ريش لازم تتعلموا